بيحبك والله يا تيتا، انت اللي ظلموه. انت كدابه وانا حاسه بكل حاجه. محمد علي علي بيحبني انا؟ يا مدام ممكن اسالك سؤال؟ مين محمد علي علي علي؟ ايه ده مين ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ جاوبيني ورد عليا، انا بسال حضرتك. مش سامعاك يا حضرتك. انا بسال حضرتك مين محمد علي علي؟ انت بتزعقيلي كده ليه؟ ما تزعقيليش عشان تسمعني. اوعي. اوعى من ايه؟ اوعي لما اقول لك. يعني اوعى اعمل ايه؟ طب وحضرتك هو بيشتغل ايه؟ لو قلت لك هتتبطي وتتحطي وتسكتي. يعني ايه اتبط؟ انا وانت بتسأليني ليه؟ بسالك عايز اعرف. عايزه ايه حضرتك؟ عايز اعرف محمد علي علي بيشتغل ايه؟ كابتن يا مدام انا بكلمك، عيب واحده في سنك تعمل كده. مين بحلاقي لي كده ليه؟ بصالي بعظمه كده ليه؟ عايز اعرف هو شغال ايه؟ شغال حلواني ومتجوز البنت دي كمان. متجوز الجربوعه دي؟ ده جوزي انا. جوزك انت؟ ايوه جوزي انا. دي جربوعه. انا قفلت قصاده النهارده. يا اختي يا حلوه يا حبيبه تيتا يا غاليه. ايوه يا محمد، عايزاك حالا دلوقتي في الكوافير عشان في نصيبه. سيب شغلك وتعالى. ازيك يا طنط دودة؟ طنط دودة؟ طنط دودة يا محمد يا علي يا علي؟ اهو محمد علي علي، طلع دي. طلع مين؟ ده مش جوزي. مش مين؟ مش جوزي.